المباراة ولو أنه دخوله كان متأخرا نوعا ما. جمال بن عبري العائد بعد إصابة خفيفة تمكن من التواجد في هذه المباراة. جمال، مباراة كانت قولوا في بدايتها كانت صعبة على المنتخب الوطني، لكن مجرد تسجيل هدفين في شوط المباراة الأول الأمور أصبحت أكثر سهولة. تقييمكم أنتم كلاعبين لهذه المواجهة؟ السلام عليكم. الحمد لله على الفيكتوار هذه، الحمد لله. احنا المهم اللي ربحنا مباراة ما كانتش كامل سهلة، ما كانتش كونتر ان ادفيرسير اللي كان واقف مليح في التيران. دونك خلاص انا جوبونس كو ما كاش ايكيب تلعب كونتر عليها راح تكون سهلة، بيسك الناس كامل تحب تربحك، الناس كامل تلعب معك قلب. لازم نديروا هذا في حسابنا، والحمد لله انا دايرين في حسابنا، حققنا الاهم. دوك ستاف تكنيك مدرب هو يعرف كيفاش يسكم الامور اللي ما كانتش مليحه، اللي ما مشاتش مليح. طارق، لا يصل الصوت جيدا، هل يمكن فقط الميكروفون؟ نعم. ان شاء الله نلعبوا كامل لي ماتش باش نربحوا، نلعبوا كامل لي ماتش كيف دوكا. ما كاينش ايكيب ضعيفه في لافريك، انا جو بونس كو لي زيكيب كامل ملاح، كامل لي زيكيب عندهم دي جوي يلعبوا في الاوروب. الكره الافريقيه تطورت بزاف، لازم على بالنا بهذا الشيء، ولازم نزيدو نكونسونطريو بليس باش ان شاء الله بيسك الجاي حيكون صعيب ثاني. هذا بدينا ان شاء الله نكملوا هكا المنوال هذا تاع لي فيكتوار ان شاء الله. جمال، كيف هي حالتك الان الصحيه بعد كيفاش لقيت روحك بعد دخولك؟ لعبت على الاقل 15 دقيقه. الحمد لله الحمد لله، انا كانت عندي بليسير خفيفه في لاشوفي. الحمد لله شويه مع نشكر الطاقم الطبي اللي كانوا معايا على كما يقولوا قدم وساق باش ريبرونيت. ان شاء الله نزيد نكمل لي سوان، وان شاء الله مع الوقت ان شاء الله نكون بيان، ان شاء الله ما يكون غير خير ان شاء الله. ان شاء الله حظ موفق، وان شاء الله تعودوا لنا بالفوز ايضا من هراري. يعطيكم الصحه اخويا، وان شاء الله في ماتش روتور ان شاء الله نزيدوا نفرحوا الشعب ان شاء الله. بارك الله فيك. شكرا لك. معي ايضا زميل سبيشال وان دافريكي، حبينا ولا كرهنا، هذا هو اللقب الذي ملقب به جمال بالماضي. جمال، نتكلموا شويه بالدرجه يفهمونا شويه. ها اعطينا اناليز على المباراه هذه، كيفاش كانت، كيفاش شفتها؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على رسول الله. اليوم لعبنا مباراه ديجا الاولى، ديما نحوسوا في الفوز، ونحوسوا في voilà, se qualifier le plus vite possible dans cette qualification Coupe d'Afrique. شفنا الشوط الأول فريق الزيمبابوي كانوا يلعبوا بلوك كومباكت assez bas, c'était difficile. صعيب باش نسيبوا الحلول ونسيبوا les espaces, les intervalles. mais c'est toujours difficile. ديما صعيبة تلعب فريق اللي يجي باه يدافع ويلعب باللي كونتر اتاك، دونك سي تري دونجرو. دونك il faut attaquer، لازم تسجل جول، et en même temps لازم tu te prépares au contre attaque، ولا il faut être équilibré et faut être vigilant. donc alhamdoulilah à la mi-temps il y avait 2-0. حنا قلنا باللي لازم نبقاو في هذا الضغط ونسجلوا هذا الترويزيام بوت. درناه، on a marqué, ils ont changé de système, ils sont passés en 4-4-2, ils ont mis deux attaquants، بداو شويه هما داروا ضغطوا علينا un petit peu. ومع الصراحه ما عرفناش كي on n'a pas su trouver ressortir les ballons كما اللازم. دونك ça c'est هذه النقطه شويه سوداء. شفنا انه اللاعبين يستجيبوا لك يعني سريعا. لو بلوك اللي داروه الزيمبابوي ت'a demandé de jouer sur les ailes. Oui. Et c'était rapidement fait يعني من les joueurs. هما لا. Non, les joueurs تاعنا. Nos joueurs, ils ont bien répondu. Oui, je vous dis sur cette première mi-temps, c'était ça qu'il fallait faire. Il fallait écarter une équipe parce que كانوا يلعبوا تحت وكانوا يلعبوا avec une densité de joueurs, surtout في l'axe. لازم tu utilises les côtés. Sauf le premier but sur le centre de Riyad sur Sofiane, on est passé par les côtés. On a trouvé les espaces sur le premier but avec la frappe de Sofiane et le but de Bagdad. Surtout en deuxième mi-temps, là je retiens un peu c'est هذه النقطة اللي قلت لك السوداء. Deuxième mi-temps, on aurait dû tuer ce match-là, et j'aurais aimé une performance un peu plus accomplie des joueurs.
Le rendement de Zimbabwe, ça donne aussi des signes que cette nation va pas être facile à gagner. مش سهلة، مش سهلين. إلى نشوفوا التاريخ بين زوج فريق هذو الجزائر والزيمبابوي 31 سنة ما ربحناهم. فوالا دونك صافي مش فريق سهل. ديما يلعبوا اللي ما عندهم دي بون ايزون دي بون جوار. كاين اللي يلعبوا في لوروب افيك كاديوري كي جو ليون كي مارك دي بوت. عندهم دي جوار كي جو ان افريك دو سود سي ان بون شامبيونات. دونك سي ان ايكيب عرفنا باللي ليكيب ماشي سهله مي بون احنا بغينا لو ريزولتا لا النتيجه ديما نحوسوا في النتيجه. النتيجه لا ميتنون سور لا بيرفورمانس نوتامون في هذه الشوط الثاني نجموا نديروا احسن ان شاء الله. شفنا جمال بالعمري عاود ولا ليكيب يعني دخل في المباراه. اسكو نقدروا نشوفوا جمال بالعمري اساسي في المباراه القادمه؟ وي جمال جا سي فري سا في لونتون ما لعبش. لعبت هذه نص ساعه مع فريقه تاع ليون ولعب مليح. كاع شفنا هذه المباراه. و ليدي تاعنا سيتي باي يلعب او موان دي دو ماتش ا دوميسيل اكستيريور. تبليسه شويه يعني هادو اصابه دونك ما كانش سور تال ديرني جور. بون فينالمون قعد احتياط وبغينا نعطيلو ان بو دو طون جو افون كو نروحوا لزيمبابوي. وان شاء الله يبدا ممكن يبدا هذا الدوزيام ماتش ان شاء الله. رايك على اللاعبين الجدد زركان عريبي؟ لازم نكونوش نصبروا شويه عليهم كما صبرنا على الاخرين. يدخلوا شويه في هذا الفريق. نلعبوا غير اون جوار. كاين بزاف ناس اللي راهم باغي يلعبوا. حنا اون ديجا دي جوار كي سون شامبيون افريك كي فيل با لاشي لور بلاص. هذه لازم نحترموا هذا الشيء. دونك هذه مليحه للفريق الوطني. لو بلوز عندنا دو جوار لو ميو سي. لا كونكورونس ديما مليحه. Avec le temps, Inch'Allah, ils vont avoir plus de temps de jeu. C'est pour ça qu'on a une qualification rapide fait des tasfiyat Kass Afriqiya pour avoir la possibilité sur d'autres matchs avec moins de pression, des pressions de qualification, moins de pression, يلعبوا زعما relâchés, يلعبوا بدون ضغط pour nous montrer toute leur qualité. بس بالوقت. إذا الهدف هو 3 نقاط من هراري. ما فهمتش. لو بوت تاعنا الهدف تاعنا في الديبلاسمون ديما نحوسوا الفوز. ديما نحوسوا الفيكتوار ونكاليفيا ان شاء الله. بس فريق مش سهل وسورتو عندهم. بس احنا اون فا فواياجي لابا بور لي غانيي. وهذه مليحه لينا. سي هذه ثاني خبره للمستقبل دالي توجور ان افريك و دي ديبلاسمون كومبليكي ديفيسيل. وبالك التيران ما يكونش كيما هكا سي سور. دونك معليش لازم يفو سادابتي باسكو هذا اون دون نوت كونتينون. سي كوم سا مي يا با. يجب ان نتاهل ان شاء الله. شكرا لك.